السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناتكم إسماعيل مط. إذا كنت من المتابعين الجدد فلا تنسى الاشتراك في القناة، وذلك بالضغط على الزر الأحمر وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد بحول الله. إذا كان لديك أي تساؤل فلا تنسى طرحه في خانة التعليقات. إذا اليوم غادي نشوفو بعد ما شفنا جوج ديال الامتحانات جاوي في مادة الرياضيات. الامتحان الاخير ما درتش فيه التمرين ديال الازاحه، فهو اللي غادي نديرو دروك، وغنزيدو تمرين اخر حسب طلبكم باش نوضحوا مجموعه ديال الامور. اذا نبداو على بركه الله. التمرين اللي عندي اليوم هو على الشكل التالي: ا بي سي مثلث. السؤال الاول: انشئ بي بريم صوره بي بالازاحه ذات المتجهه سي ا. اذا عندنا هاد المتجهه اللي هي السي ا هنايا، السي ا. اذا سي ا هذه هي الازاحه ذات هاد المتجه، يعني سي ا. متفقين؟ الصوره ديال ملي قال لي انشئ الصوره ديال بي، اذا شنو خاصك دير؟ لاحظوا معايا، اليوم جبت لكم البيكار. اذا اولا كتمشي تقيس السي ا، كتقيسها بالبركار. متفقين؟ ها هي. وكنقول شنو هو الحرف اللي يشيط معليش البيكار؟ هو بي. كنمشي عنده كنحط فوق منه الراس ديال البيكار وكندير بحال هكا. متفقين؟ بعد ذلك شنو كندير؟ البيكار اللي كنت حاط عند سي، دابا سي حطيته عند ا، دابا كندورو يتحط عند بي، ياك؟ وكنقول شكون هي النقطه اللي واقفه شيطه بوحدها؟ هي ا. كنمشي عندها كنحط عندها البركار وكندير بحال هكا. صافي متفقين؟ هذه هي النقطه بي بريم اللي طلبوا مني. صافي متفقين؟ بحيث ان بي ديما خاصك انت كتنشئ النقط خاصك تلاحظ ديما الا رسمتي الصوره ديال واحد النقطه بالازاحه ذات واحد المتجهه معلومه، فخاصك تعرف ان هذا الشكل اللي غادي يخرج لك غادي يكون متوازي الاضلاع. هذه خاصك ديرها في البال ديالك. متفقين؟ دابا نمشيو للسؤال الثاني. قال لك انشئ سي بريم صوره سي بالازاحه التي تحول بي الى ا. ها هي بي الى ا، يعني دابا هاد المتجهه هادي شنو غادي ندير؟ بغيت نرسم الصوره ديال سي، نجيب كذلك البركار، غنمشي عند المتجهه ديالي، ها هي بي ا تحول بي الى ا، يعني تحول ا الى بي، ياك؟ تحول ا الى بي، تحول بي الى ا. هنا كاين بي الى ا. اذا غادي نمشيو عند بي، عند بي ا، متجه بي ا، غادي نقيس بالبركار بحال هكا. وشنو غادي ندير؟ غادي نمشي عند سي. ها نتوما الا حطيت البركار هنا، شكون هي النقطه اللي شيطه سي؟ غادي نمشي عندها نحط فوق منها الراس ديال البيكار وندير بحال هكا. قبيله كنت حاطو فوق بي، حط الابره حاطها فوق بي والقلم فوق ا. دابا كندور القلم عند سي، اذا غادي نحطو القلم عند سي بهذا الشكل ونقول شنو هي النقطه اللي شيطه تما؟ هي ا. ونمشي نحط عندها الراس وندير بحال هكا كذلك، وغادي تكون عندي هذه هي النقطه اش سي بريم، الصوره ديال سي. متفقين؟ هكاك. السؤال الثاني قالك بين ان ا المنتصف ديال بي بريم سي بريم. اذا لاحظوا معايا كيفاش غادي نجاوب. اولا لدينا بي بريم صورة بي بالازاحة، بحال كتعاود غير في المعطيات، بالازاحة ذات المتجهة اش سي ا. اذا هذا شنو كيعطيني؟ كيف ما قلت لكم قبيله خاص يكون عندك الملاحظه. ومنه بي بريم ا سي بي، هذا شنو غادي يكون؟ هذا غادي يكون متوازي اضلاع. وفي المتوازي اضلاع كنقولوا ان هذه المتجهه كتساوي هذه المتجهه، وهذه المتجهه كتساوي هذه المتجهه. اذا يمكن لي نقول ان بي سي كتساوي بي بريم ا لانه متوازي اضلاع. اذا بي سي متجهه كتساوي بي بريم ا متجهه. هذه نسميها واحد. متفقين معايا؟ نمشي دابا المعطى الثاني. لدينا سي بريم صورة اش؟ صورة سي
بالإزاحة التي تحول ب إلى أ. إذا كي غادي يكون عاوتاني هذا سي بريم أ بي سي، سي بريم أ بي سي غيكون تا هو متوازي أضلاع. هادشي شنو كيعطيني الحق كذلك نقول أن بي سي كتساوي اش؟ كتساوي أ سي بريم. إذا بي سي كتساوي أ سي بريم، غادي نسميها كذلك جوج. صافي متفقين؟ بعد ذلك من واحد وجوج شنو يمكن لي نستنتج؟ إذا نكمل غير هنا باش نخليو قدامنا المعطيات من واحد واثنان. اشنو كنستنتجو؟ هادي وهادي بجوجهم كيساويو بي سي. إذا هادي غادي تكون كتساوي هادي. هانتوما بي سي كتساوي بي بريم أ وكتساوي أ سي بريم. إذا بي بريم أ غادي تكون كتساوي أ سي بريم. وملي كتوصل نتا لهاد المرحلة وكتلقى واحد الحرف كيتعاود عندك في جوج ديال المتجهات، عرف أن هاد الحرف هو المنتصف ديال هاد القطعة. إذا هاد الحرف أ هو المنتصف ديال القطعة بي بريم سي، ومنه أ منتصف القطعة بي بريم سي بريم. وهانت جاوبتي على السؤال بكل بساطة. صافي واضح. مشي دابا لواحد التمرين آخر. تمرين آخر قالك أ بي سي دي متوازي الأضلاع. إذا رسمنا واحد متوازي أضلاع هنا غير اعتباطيا، نرسمو بحال هكا. إذا أ بي سي دي متوازي أضلاع. أ بي ديما الترتيب، سي دي ترتيب، كتمشي بالترتيب في الحروف. السؤال الأول: أنشئ ام بحيث اش؟ أنشئ ام بحيث سي ام كتساوي سي أ زائد سي دي. نمشي نقلب على السي أ. فين هي السي أ؟ ها السي أ، هادي هي السي أ زائد سي دي. هادي شفناها في الدرس. إلا بغيتي تجمع جوج ديال المتجهات اشنو كدير؟ كتشد البيركار ديالك كالعادة، غتمشي عند السي أ، ها هو. إذا البيركار شوية كيتحرك. إذا نمشيو عند السي أ، واشنو غادي ندير؟ كنشوف شكون هي النقطة اللي شايطة من بين هاد النقط هادو سي و أ و دي. شكون هي النقطة اللي شايطة دي؟ غنمشي عندها ونحط فوق منها راس ديال البيكار وندير بحال هكا. بعد ذلك شنو غادي ندير؟ غنمشي نقيس سي دي. إذا سي دي وغنمشي عند أ ونحط كذلك راس ديال البيكار بحال هكا، ونسمي هاد النقطة اللي غادي تكون عندي هنا غنسميها ام. إذا هذه هي سي ام اللي رسمت انايا دابا. ديما بحال كتكمل متوازي الأضلاع. السؤال الأول قالك بين أن أ منتصف بي ام. بين أن أ منتصف ديال اش؟ ديال بي ام. إذا شنو غادي نديرو؟ حنا عندنا السي ام، كتساوي سي أ زائد سي دي. إذا يلا قلتها قبل قليل شنو غادي يكون؟ أ ام هذا أ ام دي سي. شنو غادي يكون؟ غيكون متوازي الأضلاع، ومنه أ ام دي سي متوازي أضلاع. يلا قلتها قبل قليل. إذا هذا شنو كيعطيني الحق نقول أن سي دي شنو كتساوي؟ كتساوي أ ام. نسمي هادي واحد، يعني هاد المتجهة غادي تكون كتساوي هاد المتجه حيت هذا متوازي الأضلاع. وشنو عندنا كذلك؟ ولدينا أ بي سي دي متوازي أضلاع. هادي كاينة في المعطيات. يعني شنو؟ يعني سي دي كتساوي بي أ، نسميها جوج. يعني سي دي كتساوي بي أ. ديما عندك الحق ان جوج ديال المتجهات متساويين في المتوازي ديال الاضلاع دائما، وحتى بي سي راه كتساوي ا دي. دونك من واحد وجوج شنو غادي نستنتج؟ سي دي. اذا سي دي كتساوي ا ام وكتساوي حتى بي ا. اذا لقيتي ا ام كتساوي بي ا.
هذا شنو كيعطيك تقول ومنه عندهم نفس الحرف، ها هو إذا شنو غادي تقول؟ أن المنتصف ديال هاد القطعة اللي هي بي ام، إذا ومنه منتصف القطعة بي ام. وأنت جاوبتي كذلك على السؤال. بعد ذلك اشنو قال لك؟ رسم ليا، قال لك سيدي رسم ليا إن صورة بالإزاحة التي تحول سي إلى إذا أعيد أنشئ إن صورة بالإزاحة التي تحول سي إلى سي إلى هي هذه سي إلى هي هذه سي ذات المتجهة سي الصورة ديال من؟ الصورة ديال إذا شنو غادي ندير؟ غنطول هاد السي لأنهم جاو فوق نفس المستقيم، غنطول هاد السي بحال هكا. وشنو غادي ندير؟ غنهز البركار ديالي، غنقيس السي بالبركار بحال هكا، وكنمشي عند وكنحط عندها الراس ديال البركار، وغادي تكون عندي هذه هي النقطة اللي بغينا اللي هي ان. صافي متفقين معايا؟ السؤال هو على الشكل التالي، قال لك السؤال الرابع بين ان هي منتصف ديال اش؟ ديال سي ان. بين ان هي منتصف السي ان. اذا لدينا اش؟ ان صورة بالإزاحة التي تحول هادشي في المعطيات كذلك سي إلى ومنه اشنو غادي يعطيني هادشي الحق نقول؟ أن السي هادي متجهة السي غادي تكون كتساوي ان. إذا غادي تكون كتساوي ان. ومنه ها هما كيشتركوا في واحد الحرف، إذا هذا الحرف هو اللي كيكون المنتصف، ومنه منتصف اش؟ سي ان، القطعة سي ان. إذا بكل بساطة كتجاوب بحال هذه الطريقة. إذا نتمنى أن يكون الفيديو قد أفادكم. إلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.